السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواننا الاعزاء. اليوم فيديو جديد باحد المزارع مال الببغاوات اخواننا الاعزاء. مكاو، كاسكو، درة هندية، درة نيبالية. العنوان بغداد بالمدائن، الشارع مال جامع سيد علي بإدارة اخونا طيب يونس. الشغلة الحلوة اللي عنده خدمة توصيل لجميع المحافظات. راح نشوف شنو موجود عنده. مشاهدة ممتعة، يتدللون عشاق الببغاوات. هاي الببغاوات اخواننا الاعزاء، مكاو ازرق اصفر، كاسكو، درة هندية، درة نيبالية. هسه راح يجي يونس، هذا الحلال خاص بي. الكل الاف متكلمات، تقليد اصوات، خير من الله. اشتغل حبيب، اشتغل اخوي العزيز يونس. السلام عليكم حبيبي، مشتاقي لك اخوي، الله يعطيك الصحة والعافية. شلون صحتك؟ عيني توفر عندنا جميع الببغاوات، توفر عندنا من درة نيبالي، من كاسكو، كلها متكلمات ريفات. عندنا هنا كاسكوات. تعال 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 تعال. توفر عندنا الكاسكوات الاليفة المتكلمه، طبعا كلها full كلام. تجي هنا للمزرعه، اي حيوان يعجبك تشوفه متكلم يلا تاخذه. توصيل داخل بغداد، محافظات موجودة. هاي الكاسكوات اللي موجودة من زاخل الفاو التوصيل. اي نعم موجود. شلون سعره هذا البيدك حبيبي؟ هذا 7 اوراق ونص، يطلع يعني 1,100,000. عاشت ايدك. ومو اسعار نهائية اخواننا الاعزاء، بيها مجال ان شاء الله، بيها مجال. الاسعار بيها مجال. تحياتنا لك يا غالي يا اخوي. شلون سعره هذا اخوي؟ هذا سعره 9 اوراق، هذا ب 900 دولار. حسب الكلام اخواننا الاعزاء، حسب الكلام، حسب الكلام الطائر، حسب الالافه والكلام مالته اخواننا الاعزاء. كاسكو افريقي هذا حبيب قلبي. شلون سعره؟ هذا 9 اوراق ونص، 950 دولار. حلقة ذهبية 19 مفتوح بالكلام. حلقة ذهبية 2019. وهاي موجودة الدرر هم بانواعها، كلها اليف ومتكلمات. درر موجودة من 250 لحد ال 450. عاشت ايدك. هذني النثيه وفحل ذني؟ اي نعم. بيش حبيبي ذني؟ هذني ب 450. هذني ب 450 الف. ب 450 الف ذني. ب 450 الف نثيه وفحل، دره هنديه. اللي طيور قوية، اللي طيور بآيات عندنا موجودة. يتدللون الطيبين. كلها مقاطع فيديو يعني مفتوح بالكلام، يجي هنا يقعد على راحته يباوع يلا ياخذ. عاشت ايدك. النيباليه بيش؟ هاي 350 وهاي جوه 450. ما شاء الله. هاي ب 350 وهاي ب 450. كلام عند الفيديو مالتها مصوره هاي. درة نيبالية، درة هندية، كاسكو افريقي. بسم الله. هذني الكاسكوات اخواننا الاعزاء. اوراق عندنا لحد 15 ورقة. عاشت ايدك يا طيب. حسب الكلام اخواننا الاعزاء، مو مشكلة بالعراقي بالدولار، ما عنده مشكلة. يوجد خدمة توصيل لجميع المحافظات من زاخل الفاو. شاهد يا طيبين. جميع البابوات هم مشتري. بيع وشراء، مو بس بيع اخواننا الاعزاء. اللي عنده ببغاوات يقدر يتواصل وياه، عنده كوكاتو، مكاو، جميع الببغاوات يشتري. الطير اللي يفيده اللي يشوفه بصحة ممتازة ياخذه. شاهدوا يا طيبين، ورقم تليفونه موجود. ونبيع كله بضمان الكلام. عاشت ايدك. يبيع لك ضمان الكلام. طيور حلوات مثل ما تشاهدون. هذا الكاسكو، الكاسكو الافريقي، طبعا الصحة مالته ممتازة وعنده مناعة قوية. بيهن حلقة فضية، بيهن حلقة ذهبية، بدون حلقة، كلها ضمان الصحة وضمان الكلام. تاخذه ما يعجبك عادي يرجع، يعني ما ليش البال. السلام عليكم. السلام عليكم. كوكو منو؟ كوكو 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 منو؟ هلا حمودي، حمودي، حمودي. كوكو كوكو منو؟ نعيد العنوان اخواننا الاعزاء، بغداد منطقة المدائن، الشارع مال جامع سيد علي. هذا العملاق، هذا بي اي تين ما شاء الله. هذا بي اي تين، طير يجي ياخذه بضمان الكلام او يسمع هنا ياخذه، يلا ياخذه. طير full كلام. شلون سعره هذا حبيبي؟ عشان ارض البي اي تين 13 ورقة. 13 ورقة ب 1300 دولار، ب 1300 دولار هذا اخواننا الاعزاء. كوكو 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 منو؟ كلهم مصورين مقاطع فيديو. كاسكو عنده من ال 700 دولار لحد ال 1500 دولار. ونرجع للطيبين. ابو كرم الغالي مشتاق لك طبعا، انت اخونا طبعا. اليوم سعيد بلقائكم وسعيد بلقاء ابو سالار الغالي، الببغاوات الحلوة مال البيت، وعنده محمية اخواننا الاعزاء، يعني كاثرهن على الاتصال، ظلوا تواصلوا وياه. مرات يجيب طيور مال مزارع مرتبه، يدور افراخ زاق، انتاج عراقي. اول ما بدينا بيها بدينا بالدره. نعم، جينا الدرة وكاثرناها واستمرينا. صارت الاحداث مال كورونا قمنا نشتغل بها، شفنا الامور مالتها يعني حلوة، هم احنا متونسين. نعم، وهم العالم العوائل الغالية هم نخليهم متونسين. الطيور كلها حلوة واليفه ومتكلمه، وطيور جريئة وتحكي بالوجه. هذا مثل هذا الكاسكو هسه حلقة ذهبية، هذا سبب يومية، الطير ما يسكت، المرقب دعبول. هذا حلقة ذهبية 19، طير مفتوح بالكلام، اناشيد، وبالعافيه عليه هذا طبعا، وصير من نصيبه. ربي يحفظكم. طبعا احنا طولنا عليكم. عيني حبيبي ابو سالار الغالي على راسي. وهاي توفر عندنا جميع الكاسكوات، الاسعار تبدي عندنا من الدرر من 250 ترجع انت على الكاسكوات، اسعار من 7 اوراق لحد 15 ورقة. اي واحد كله يريد كله بضمان الكلام انطيه، يعني يجي لبيتنا يقعد يسمع الطير يحكي قباله يلا ياخذه وبخدمتهم. دولار عراقي ما عندهم مشكلة الولد، لا تتقيدون، توصيل لجميع المحافظات. توصيل جميع المحافظات، وهسه بالجديد راح نسوي داخل بغداد توصيل مجاني. عاشت ايدك. المحافظات حسب المحافظة اخواننا الاعزاء، البعد مالتها. نعم، على الاتصال، ارقام التليفونات اثنينها موجودة، ابو كرم وابو سالار ما يقصرون وياكم. بيش المكاو؟ هذا المكاو عرضي ب 13 ونص. عاشت ايدك. ب 1350 دولار اخواننا الاعزاء. والطيور ما شاء الله هسه راح نشوفكم مفاجأة ضاميها، عندهم حديقة صورناها بالبداية، الطيور كل يوم تشمس، ترتاح، تاخذ راحتها، العلاجات مالتها موجودة، اللقاحات مالتها موجودة، الاكل مالتها خير من الله. نعم، الطيور كلها مال بيت، يعني مو مال بياع عشان رايح، ملقحة، يعني كلها جاهزة مال بيوت. عاشت ايدك. نعم. لا سامح الله اذا يتمرض شيء حتى اكو نصائح، يعني الطير ما مشتري من عند الولد، اشتريتها من السوق، الطير تمرض لا سامح الله، اكو نصائح يقدموا لكم شلون تديرون بالكم عليهن، شلون توكلوهن، شلون شنو الاكل، الخلطة مالتهن الحلوة. اكيد اكيد ما نقصر ويا العالم كلها. عاشت ايدكم شباب بخدمته، وان شاء الله ما نقصر وياهم من البصرة لزاخو. طيبين شباب، حياكم الله وكل هلا بيكم. متابعينا الطيبين الف عافية ومنورين ومنورين. يلا سامح، يلا استريح. يلا ابو جاسم، الف عافية، الف عافية يابا. ابو جاسم رحم الله والديك. السلام عليكم متابعينا ابو كرام كاسكو، حياكم الله. مثل ما وعدناكم هاي الطيور يومين نطلعها نشمسها الطيور، ومثل ما واضح بالفيديو صحة والافه وجمال. عندنا هذا المكاو حلقة ذهبية 22 سعره 13 ورقة، وعندنا هاي الكاسكوات، هذا الكاسكو بناسب سعره 6 اوراق ونص، متكلم خير من الله. عندنا هذا الكاسكو الجوي متكلم خير من الله، الافه وجمال وحلقه ذهبية مفتوح بالكلام سعره 8 ونص. وعندنا هذا الكاسكو البري double super jumbo، ثلج مفتوح بالكلام، جمل وبي صلاة. الطير خير من الله، سعره 8.5 وحياكم الله. وعندنا هذا الكاسكو تعرفونه دعبول، حلقة ذهبية، سعره 9 اوراق ونص، مفتوح بالكلام. هذا جناح كامل اخواننا الاعزاء، يطير جعليد. عندنا هذا الكاسكو بري مفتوح بالكلام، طير يخبل بالعافية على ياخذه، طير متكلم خير من الله. وعندنا هذا الطير الكاسكو البري كلش حلو. الكاسكوات من $600 عندهم لحد $1500 حسب الالافه والكلام مالته، طيور بصحة ممتازة. عندنا بعد طير بصوت الاخلاص والكوثر، طير متكلم جمل، سعره 15 ورقة وبخدمتكم. تجي تسمع كل الطيور اللي يعجبك، تجي تسمع يمه وتاخذه، حياكم الله. وهاي الدرر اخواننا الاعزاء، الدرة الهندية المخلف. نعم. متكلم، سعره 275,000. دره نثيه اليفه متكلمه بالوجه، تعال كوكو. دره نثيه متكلمه اليفه سعرها 275. دره نيباليه 275، قفلها من بالاخير اخوان. وهذا الدرة النيبالي المخلف، طير اليف ومتكلم هماتين اخوان، سعرها 275,000. وهاي نثيه وفحل طيره وفحل اليفات ومتكلمات اخوان، سعرهن 450,000 وحياكم الله. رقم تليفوني 07727 5024 90، اخوكم ابو كرم كاسكو، هذا رقم الواتساب. و100 هلا بالطيبين وحياكم الله وكل هلا بكم. عاشت ايدك. المدائن شارع سيد علي. احسنت، وسوينا زحمة عليك يا غالي. يا اخوي دلل بالخدمة واي شيء بخدمتكم ان شاء الله.